تتكلم مع مسؤولين على مستوى دولي في لقاءات دولية تقول له عدنا وعدنا وعدنا، يقول لك شيء غريب، احنا عمرنا ما سمعنا بها. قارن الجزائر بالمحيط نتاعها، ما تشبهش المحيط نتاعها. شبكة الطرق نتاعنا ولا واحد عنده. 75 سد مبنية في هذه البلاد وفيها اللي ما زالت سدود أخرى في البناء، ما كاش اللي عارف. 12 مليون تلميذ قارية كالية شاربة على حسب الدولة، على حسب الميزانية. واحد ما عارف باللي عندك 100 جامعة ومركز جامعي و12 مدرسة عليا. الجزائر اليوم حتى بعض أبنائها ما عارفينش قيمتها. يقول لي دروك كي راك يا أخي، دروك ماك حاسب والو.